Bonjour les amis. Alors dans cette vidéo nous allons comparer le nombre 3x plus 5 sur 3 et le nombre 9x moins 10 sur 3. Alors d'après le cours, on sait que pour comparer ces deux nombres باش نقارنوا هاد العددين، العدد الأول اللي هو 3x plus 5 sur 3 مع العدد 9x moins 10 sur 3، اشنو كنديروا؟ كنديروا الفرق. On fait la différence. تذكير لكم هو إلا عندنا واحد العدد A وبنكومباريه مع واحد العدد B بنقارنوهم. أنا كنرجعوا للسطر وكنديروا الفرق بيناتهم A موان B وكنشوفوا إلا كان هذا الفرق هذا بوزيتيف كنقولوا بلي A est supérieur à B، يعني A أكبر من B، وبالعكس إلا خرج لي هاد لا ديفيرونس نيجاتيف كنقول بأن A راهي inférieure à B. alors داكشي اللي غنديرو. العدد الأول ديالنا هو 3x plus 5 sur 3 والعدد الثاني ديالنا هو 9x moins 10 le tout sur 3. غنقارنوهم، خصني ندير لهم الفرق بيناتهم. غنبداو بالعدد الأول، غنقولو 3x plus 5 sur 3 moins la fraction 9x moins 10 le tout sur 3. Alors tout ce qui reste c'est du calcul égal. Alors je vais essayer de simplifier هاد la fraction، نبسطوا هاد الكسر هذا، يعني عندنا نفرق عليهم المقام. غتولي عندنا 3x plus 5 sur 3، ومن الأحسن دائما كنقول وقفوا هاد الفيديو هذا، ميتي لا فيديو اون بوز et essayez de compléter les calculs بوحدكم، هادوك الحسابات ديروهم. alors إلا فرقنا المقام على هاد الكسر اش غتولي؟ moins 9x sur 3 attention, moins ça veut devenir plus. alors c'est plus 10 sur 3. إذا هو الخطأ فاش كيوقعوا بزاف ديال الكلام، لأن هاد الكسر بحال القوس، إن فوا حيدتي فرقتي المقام عليهم بجوج، هاد ناقص غيدخل على هادي غتولي ناقص 9 إكس على 3، ناقص غتدخل على ناقص غتولي زائد 10 على 3، لأن 9 إكس على 3 وعندنا ناقص 10 على 3، ولكن فاش ناقص غيدخل عليهم خصني نبدل الإشارة، il faut changer le signe. دونك غالي عندي هنا واحد التبسيط ساهل، عندي اختزال 9 على 3 هي 3x، دونك ça va donner، نخلي هاد الأولين ما نسيناهمش، 3x plus 5 sur 3 moins 9x قلنا sur 3 هي 3x حيت اختزلناها، 9 على 3 هي 3 plus 10 sur 3. vous avez 3x moins 3x c'est 0. إذا هادي وهادي مشاو تختزلوا، لأن 3x ناقص 3x صفر. اشنو يبقى لي في الحساب النهائي؟ وتبقى عندي 5 على 3 5 sur 3 plus 10 sur 3. عندهم لو ميم دينوميناتور، نفس المقام اللي غيعطيني في النتيجة النهائية 5 زائد 10 هي 15 على 3. وشنو هي 15 على 3؟ هي 5 إلا اختزلناها. إذا النتيجة النهائية كي دايرة؟ اسكي لي لو ريزولتا دو لا ديفيرونس، يعني النتيجة ديال الفرق، اسكي لي بوزيتيف و نيجاتيف؟ إلي بوزيتيف. دونك بوزيتيف سا فو دير بلي العدد الأول غيكون كبر من العدد الثاني. دونك نقدر نحيد دابا هنا وندير المقارنة، 3x plus 5 sur 3 est supérieur à 9x moins 10 plus moins 10 le tout sur 3. إذا هذه الطريقة باش كنقارنوا عددين، كنحاولوا نديروا الفرق بيناتهم ونشوف النتيجة ديال الفرق كي دايرة. غنحاولوا نشوفوا مثال ثاني. alors on a ici deux nombres، on a a sur 3 et a plus 1 le tout sur 4. mais attention هاد المرة ردوا البال، عندنا واحد لا كونديسيون، واحد الشرط، هو أن هذاك العدد اللي اختارينا a فهو أصغر أو يساوي 3، يعني خدينا كاع الأعداد اللي صغر من 3، يعني 3 2 1 0 ناقص 1 وغاديين هذوك الأعداد. وغنقارنوا دابا أي عدد خديتيه كيحقق هذا الشرط، a على 3
وغنقارنوه مع A زائد 1 على 4. Donc c'est ce qu'on va faire. On va comparer 1 sur 3 et A plus 1 le tout sur 4. Donc on va procéder, on va suivre la même procédure. نتبعوا نفس الطريقة ونحسبوا نكالكيليو ونكالكول la différence. كنحسبوا الفرق. نقولوا A sur 3 moins A plus 1 sur 4. لا عندنا بحال عندنا جوج ديال لي فراكسيون، جوج ديال الاعداد الكسريه غنديرو توحيد المقامات، غنديرو لهم on va mettre au même dénominateur égal. Alors je vais mettre ici les deux fractions pour mettre au même dénominateur. Alors 3 on va la multiplier par 4, 3 fois 4 12, A fois 4 c'est 4A. La même chose ici, mais attention, A plus 4 غنضربوها في 3 هي تعطينا 12. هذا هو توحيد المقامات. وهذا البسط هذه المرة فيه جوج ماشي فيه غير A، فيه A plus 1 بجوجهم غنضربوهم في 3. دونك غنقولوا A fois 3 3A، 1 plus 1 fois 3 هي plus 3. C'est bon. Égal. Bon, j'aurais dû mettre le symbole égal sous l'égal, mais j'ai pas d'espace. وقت ما نتوما عندكم اتساع ديروا يساوي تحت يساوي. عندنا نفس المقام، دونك غنديروا واحد الكسر كبير دابا غنديروا فيه داك المقام اللي هو 12. دونك عندنا 4A. لاحظوا هذا الموا غيدخل دابا على اش؟ واش غيدخل غير على 3A؟ راه غيدخل على 3A وغيدخل على زائد 3، غتولي موان 3A موان مع البلوس غيعطيني موان 3. اذا هنا خصنا نردوا بها فاش كتبغي تدخل ناقص على شي كسر وكاين فيه جوج كيخصك تبدل الاشارات. il faut changer de signe. le moins 3A هي moins 3A moins plus 3 c'est moins 3. alors عندنا الكالكول هنايا عندي 4A وعندي 3A. 4A غنقص منها 3A بحال عندك 4 ناقص 3 هي A، واحد A ما كنكتبوش واحد. A moins 3 le tout sur 12. alors عندي في الاخر النتيجه هي هذه. النتيجه خرجت لي على شكل كسر، c'est une fraction اللي فيها لو نيميراتور البسط اللي هو A ناقص 3 والمقام اللي هو 12. alors بالنسبه لهذه النتيجه واش هي بوزيتيف؟ هاد لو ريزولطا واش هو بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ واش هاد النتيجه موجبه ولا سالبه؟ اللي كيحكم عليها هو هاد العدد الكسري، المقام ديالو موجب، لو دينوميناتور il est بوزيتيف. بقات لنا في لو نيميراتور هذا البسط كيدير واش هو سالب ولا موجب. الوغ اللي غيساعدنا باش نعرفوا هذا هو الشرط الفوقاني. هنا غيلعب لنا هاد المعطيات اللي عطاك في الاول غتلعب لك الدور دابا. هنا اش قال لي هو في الاول كيدير A صغر من 3. اذا كان A صغر من 3 معنى ان الفرق بيناتهم كي غيكون نيجاتيف، يعني A moins B A moins 3 خصها تكون نيجاتيف حيت هو قالها ليا. اذا كان A صغر من 3 معنى ان A ناقص 3 حتى هي صغر من 0. اذا في الاخر ان A ناقص 3 كي دايره نيجاتيف. اذا الا كان البسط نيجاتيف النيميراتور نيجاتيف والدينوميناتور بوزيتيف، نيجاتيف مع البوزيتيف كيعطينا اذا النتيجه فهي سالبه. لو ريزولطا الي نيجاتيف. اذا راه بانت المقارنه ان مادام النتيجه نيجاتيف يعني ان هذا الي انفيريور à A plus 1 sur... Donc A sur 3 est inférieur à A plus 1 sur 4. Voilà, c'est tout pour cette vidéo. On se revoit dans d'autres exercices et à bientôt.